Ekibimiz. Son yolundayız. Boş yerden o şak karab okuydu gelsin benim nerede? Nereden ne karab olsan? Yakında bu okulda. Şaşıraydı. Ağa hadi kadın. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يهيبون بشيء من أمره إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا ينفه ذكرهم وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allahu Ekber. Allahu Ekber. لا إله إلا الله Allahu Ekber. Allah Allah. الله أكبر Allahu Ekber. Allah illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şomul var. Kim ben? Allahu Ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Özellik gördüğünüzler var kerimette. Allah'ın kudreti kararız. Peygamberimizin nimeti bu. Peygamberimizin şefakati, avlilerin kerimeti bu. Allah'ın çok kaçırganlar var. Ayıp gördüler. Allahu Ekber. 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 Allah, Allahu Ekber.